البيروتي راح اقشمر علي، هو زوج يا يجي يقشمر علي. هاي الورقة مزوره، خلنا اروح له اضحك علي، اقول له هاي 100 دولار، بس يشوف الشايب يستودن. واحد عراق. بيروتي بيروتي. هو هذا. اشتاق لك موت. هذا الشايب هو كان. ها حسوني. ها. اعطيني اياها. اخر. منين هاي؟ انت امنيتك تشوف ال 100 دولار. ها. هاي اشتري. شنو هاي؟ 100 دولار. ها منين جبتها؟ ها. منين جبتها؟ هاي مالتي. تشتري؟ ايه، افتح لي الباب. تعال تعال تعال، وينك؟ تعال. يلا افتح لي اياها. ها شلونك؟ شلونك زيد؟ شو ماكل ايام انت؟ والله موجود. ها وين لقيتها؟ ها. وين لقيتها هاي؟ هاي ام الشايب حجي. اموت على الشايب انا. راح تروح للبيروت. اي والله بوس. باوع. إيه. راح اعطيك هاي 100 دولار. اي. اجي اخواني بالمدرسة. اي. اريدك تسوي لي قونيه مال عطور. ولا مو طيبة ارجحن، واريد من ضمنهن عطر شيماء. اي، انا نزلت عطر خاص باسم شيماء. يلا. 100 دولار، جد تعال يومية حسوني. تتدلل، ما بعد لا تحاكيني. لا. الله الله ودي. حسوني. آه. انت اليوم مدلل، هاي سويت لك عطور. رجع لي الباقي. اي حسوني، انت هم تجيني مرة ثانية؟ اي اجيك، عم اخذ الباقي لك. لا لا. آه. والله. آه. هاي سويت لك عطور وهاي خوش. ايه. ما يدري انا ضحكت علي. خوش. ايه خوش. يلا روح. يلا. تعال تعال تعال، شنو هاي؟ ها. شنو هاي؟ ارتم. شنو هاي؟ هاي مزوره. لا يا ابي. والله مزوره، اعطيني فلوسي. ما مزور البيروتي. تعال اعطيني اياها مزوره، جيب صار ساعة اسالك بالعطور. بيروتي. تعال تعال، جايب لي ورقة مزوره، لك تعال لك، جايب لي ورقة مزوره. قوم قوم قوم، يوم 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 قلبك على البطانة اليوم، ولك جيب لي ورقة مزوره.